السلام عليكم خوتي خواتاتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. ان شاء الله يا ربي جبت لكم الجديد والجديد دائما زوين. مرحبا بكم والف مرحبا. الا كنتوا اول مرة كتشوفوا القناة ما عليكم الا تفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، والجديد دائما اي حاجة بغيتوها تقدروا تصيبوها عندنا ان شاء الله. هاد القناة هادي كاينه فيها البيع والشراء الاثاث المنزلية، كاينه الا بغيتي تبيعي شي سيارة ديالك او لا بغيتي تفتشي على شي سيارة كتصيبيها عندنا. الا بغيتي مثلا شي طرف ديال الارض او لا بقعة ارضية او لا منزل للبيع كتصوريه وتصيفطيه لنا، او لا عجبك مثلا بغيتي تشري شي منزل كتشوفيه عندنا وكتصلي بنا على الرقم اللي على الشاشة وحنا كنقولوا لك جميع المعلومات عليه. كذلك بالنسبة للاثاث المنزلية اي حاجة بغيتي تبدليها، سبحان الله يعني كاين الناس اللي كتبغي تبدل يعني l'appartement اولا كترحل من بلاد لبلاد اولا كترحل من دار لدار، يعني كتبغي تبدل. يعني كاينه بحال مثلا نقولوا هذا البلاكار هذا ما جاناش يعني في الدار الثانية غادي نبيعوه ما نضيعوش فيه، يعني مشري بثمن غالي ومازال زوين مازال صحيح، علاش لا اللي ما يستفدش منه الاخر. يعني كذلك كنبيعوه بثمن ناقص وفي نفس الوقت ما نضيعوش حنا وما يضيعش هو. كذلك تليمطات، كذلك ثلاجه، كذلك بزاف ديال الحاجات اللي كتصيبوهم عندنا كيتباعوا، واي حاجة بغيتو تبيعوها مرحبا والف مرحبا. كذلك نتوما علاش لا، يعني حتى شي حاجة ما تضيعوا فيها. كذلك الناس اللي بغات تصدق شي حاجة، كاين الناس المساكين اللي كيطلبونا على حويجات، كيطلبونا على بزاف ديال الحاجات، الله يحسن العوان كنصدقوها لهم في سبيل الله. كذلك بالنسبة للاراضي، الا عندك بقعة ارضية او لا طرف ديال الارض بغيتي تبيعيه ما عليك الا تصوريه لنا وتعطينا المكان ديالو حنا كنخدموا عليه. كذلك appartement، كذلك منزل يعني يكون حر، كذلك اي كراج، اي حاجة بغيتي تبيعيه ما عليك الا اتصلي بينا وما يكون ان شاء الله غير الخير. كذلك الناس اللي باغيين يشريو شي حاجة يتصلوا بينا. كذلك الناس اللي باغيين يكريو شي منزل او لا شي appartement ما عليكم الا اتصلوا بينا ان شاء الله كاين الخير. عندنا ناس، عندنا groupe اللي كبير بزاف اللي فيه جميع الاسئلة ديالكم غادي نجاوبكم عليها. يعني اي حاجة بغيتو تسولونا مرحبا والف مرحبا. بالنسبة الناس اللي محتاجين شي خدامه مثلا وبغات تخدم كنساعدوها، يعني كنساعدوها plaisir منا. كاين الناس اللي باغية توقف على شي واحد يعني كنساعدوه كذلك. حنا هنا في جميع المساعدات ديالكم، وكنتمنى الا كنتوا اول مرة كتشوفوا القناة ما تنسوش تفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، والا كنتوا اول مرة كتكتشفوا هاد القناة ما تنساوش تبارطاجيوها مع الحباب والصحاب باش تعم الفائدة. كذلك كما كتشوفوا هاد التلفازه هادي مولاتها مزيره في الفلوس بغات تبيعها، يعني كاين الناس الله يحسن العون اللي كتوقف على الفلوس، ما كتجبرش اللي يسلفك، ما كتجبرش اللي يعاونك، كتوقف على الاساس ديالك تبيعوا اللهم نص خسارة ولا خسارة كاملة، يعني تبيعوا بنص الثمن تقضي به الغرض ديالك. حنا هنا المساعدة مع بعضياتنا. كذلك نتوما ما عليكم الا تعاونونا بال partage مع الحباب والصحاب وتعوم الفائدة. كنتمنى تكملوا فيديو من الاول حتى الاخر، حيت كاينه بزاف ديال الحويجات اللي غادي نحط لكم، كاينه بزاف ديال الاثاث، كاينه الكرا، كاينه بارطمات البيع. المهم ما عليكم الا تدخلوا القناة ديالي وغادي تصيبوا بزاف ديال الحاجات فيها، ولا عجبتكم اي حاجة مرحبا والف مرحبا. غادي نخلي لكم الرقم اللي على الشاشة، اتصلوا بينا على الرقم اللي فيه الواتساب وحنا غادي نجاوبوكم ان شاء الله في اي ساعة طلبتونا غادي نجاوبوكم. كنتمنى لكم ساعة سعيدة، وكنتمنى نكون خفيفة وظريفه على قلوبكم، وكنتمنى هاد القناة هادي يعني تفاعلوا معاها باش تطلع للناس اللي اكتشفوها. يعني حنا محتوى اللي كنعملو لكم يعني اللي الصراحة الله يعني اللي يستاهل يتشاف ويستاهل partage ونقي. يعني حنا ما كنبغيوش نديرو يعني شي حاجة اللي ما تعجبكمش اولا شي حاجة اللي يعني تخسركم يعني الوقت ديالكم وتخسروا يعني السوايع ديالكم في شي حاجة اللي تافهة. كنتمنى نكونوا يعني. عن حسن الظن ديالكم، وشكرا جزيلا. خليكم مع اخر فيديو وشكرا.